صباح الخير عليكم، صباح النشاط والحيوية، صباح الطاقة الإيجابية. إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير يا رب. شوفوا البنات، اليوم جيت بهذا الروتين خفيف وظريف تاع نقيت هكا لقطات، ما وريتش كلش. chambre تي نحيت لها كامل فراش، نحيت لها كامل هذوك الروايح كما راكم تشوفوا. وهنايا بعد ما نقيتها وفحفحتها الله الله وفرشت لها le drap، وهذه ال brume بزاف شابه او سعد نصحتكم بها المرة اللي فاتت، وهي تاع le corps وشعره كامل، وانا نديرها في المخايد بزاف هايلة. شوفوا هنايا مع الحشيه هذا la vidéo مع الحشيه، شوفوا الشميسه كيفاش كانت تغرب ما شاء الله، والجو يهبل بارد. وجيت نوريكم ثاني واحد la pommade بزاف شابه اللي عندها la peau تاعها جافة وتخدم الشغل بلا جافيل وكامل وتنشف يديها ينشفوا ولا la peau تاعها تنشف. شوفوا هذه جونسون ننصحكم بها، ماركة فرنسية تهبل تهبل، والريحه فيها واحد الريحة magnifique، تخلي الريحة شغلتها كي دايرة بارفان تهبل. جربوها البنات. وهنا جيتكم بهذه الوصفة خفيفة ظريفة اللي هي la crème تاع الدلاع، بزاف هايل وبنين في واحد le goût على بالي يعجبكم. يلا نجربوه مع بعض. هنايا قطعت الدلاع تاعي مربعات وكنت congelé تو 4 سوايع، درتو congélation 4 سوايع. جيت هنا بعد ما décongelé تو ربع عفوا بعد ما نحيته من congélateur جبتو حطيته في ال hachoir كما راكم تشوفوا، ونزيد عليه كاس تاع la chantilly كما راكم تشوفوا، كاس اللي عندك، مهم كاس ام والد ولا المهم كاس وخلاص. ديري كاس تاع la chantilly ورحي هذاك الدلاع. شوفوا هنايا هذا ال hachoir بزاف عيان على بالكم، غير جيت راح نرحي طار هذاك الراس تاعو، mais معليش ن dépanner وخلاص. هنايا كنت حكمته بالقوة باش يرحي لي. هنايا نرحيو ومن بعد يولي لنا شغل سائل، يولي سائل كما راكم تشوفوا. ها هو parce que الدلاع هو فيه الماء، الدلاع فيه الماء بلا ما نديرو له ماء ولا اي حاجة تاع الماء. كما راكم تشوفوا نفرغوا هذاك الخليط في porte-manger ولا. وقبل هذا الشيء انا درت ملون غذائي احمر، نتوما اذا حبيتوا تستغنوا عن الملون ماذا بكم تستغنوا عليه، هي يمد لون شباب عادي. انا نحب كون نصيب ما نديرش كامل الملونات عفوا، باش كل حاجة طبيعية. mais اللون تاعو خرج بارد، خرج لي بارد بزاف، mais معليش درت الملون ولا احمر ولا شباب نديرو في ال porte-manger. انا استعملت زوج les porte-manger صغار كما راكم تشوفوا. نتوما اذا عندكم وحده كبيرة ديروا في وحده كبيرة directement. على بالي بلي وراح يعجبكم هذا la crème، ويعجب بزاف الدراري الصغار، هايل هايل. في واحد le goût نادر، هذاك le goût على بالي ما كنتش ذايقينه من قبل، شغل تا كي on dirait كي تاكلي في الدلاع بارد وزيد حلو. الله الله. ندخلوهم ال congélateur ونخلوهم يتجمدوا، حتى نخلوهم يتجمدوا حتى يتجمدوا، حتى توجيه تلقاه يجمد. وهنايا شوفوا بعد ما جمد لي، شوفوا هنايا مع الصباح، اليوم مع الصباح انا خليته بات، ومن بعد كي جبدته لقيته جامد بزاف، خليته ريح شوية، décongela شوية، ومن بعد هنا شوفوا كيش راني نحي فيه، راني نعمر بالمغرفه. جا هايل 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 هايل، surtout كي درت له هذوك les pépites تاع الشوكولا زادوا له واحد الذوق، شغلت هذوك les pépites شغلت العلف تاع الدلاع. لا غير جا هايل كما راكم تشوفوا. هاني نحي فيه، نتوما ما تخلوهش يبات، خلوه 4 سوايع ولا 5 سوايع ولا. هاو هنايا، هاهو. نساوش البنات تجربوه وديروا لي abonner و j'aime و commentaire، ونتلاقاو في فيديو اخر. في امان الله.